مرحبا بالجميع. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم ديمقراطية جزائر حرة، ديمقراطية جزائر حرة، جزائر حرة. يحيى ولاد بلادي ويحيى ولاد بلادي وشبابنا في حسان، احنا ولاد الجزائر. هي هي عاشور وولاد الشرق الغالي وولاد الغرب العالي وولاد الوسطى مجال وولاد الصحراء الباهية والقبايل السيال. toujours معكم مراد. اليوم رانا في المسيرة تاع الجالية الجزائرية هنا في كاليفورنيا، مباشرة من سان فرانسيسكو رانا ال Golden Gate Bridge، وعندنا الجزائريين هنا كاملين راهم كاملين متحمسين باش نساندوا الحراك الوطني تاعنا، الحراك تاع الشبيبة الجزائرية في الجزائر. الجزائريين هنا متحمسين كثير باش يعودوا للجزائر ويعاونوا الجزائر بكل الطاقات تاعها البشرية، وكذلك الناس اللي تخدم في التكنولوجيا. عندنا بزاف الناس هنا يخدموا في Silicon Valley، راهم متحمسين كثير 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 للتغيير هذا، وان شاء الله يعطونا الفرصة باش نقدروا نساهموا في تطوير الجزائر. اليوم رانا في حراك صغير، حراك في سان فرانسيسكو يرتبط مع الحراك الجزائري في الجزائر. رانا قلب واحد رغم 10,000 كيلومتر بعيد علينا، ولكن رانا كل نحسوا بنفس الشيء. الشبيبة الجزائرية يعرفوا باللي الشعب الجزائري ملتحم الكل على هدف واحد، ولازم الهدف تاعنا ما نخلوهش. نعرفوا لا جهويه لا مشاكل هذه كل، لا اخبار تجينا جديدة، هذه لازم نحكموا الهدف. وعرفوا باللي الناس في الخارج كما حالتنا هنا رانا مسانديكم. واش يقول الشعب؟ السلطة تولي للشعب، هذه باين المادة 7، وهذيك لازم تتفعل. الا في هذه الفترة هذه نقدروا نعاونوهم مع الجزائريين اللي راهم خرجوا في الجزائر باش يعبروا على المطالب تاعهم. وبعد هذه الفترة ان شاء الله اللي تجوز يعني بسرعة، احنا مستعدين باش نعاونوا الجزائر بكل الامكانيات اللي قادرين عليها ان شاء الله. مراد 1 2 3 viva l'Algérie. يعطيك الصحة. مفاجاة بعد 20 سنة الشعب فاق باللي ما لازمش يكون هذاك النظام هو le même، le même النظام. 20 سنة النظام هو le même، لازم التغيير، لازم التغيير، لازم definitely التغيير. هما راهم فهموا باللي ال système لازم يتبدل، لازم يتبدل. هي الشعب يكمل الاستمرارية هذه. عرفنا باللي بكل سلمية، بكل سلمية واش صاري لازم يتبدل، ولازم السلمية السلمية. شكرا جزيلا، يعطيك الصحة. مباشرة واعي وشبيبه جزائرية راهي وقفت وراهي واعية. حنا ال message تاعنا، حنا رانا واقفين باش نساندوا واش حبوا يديروا، واش حبوا يديروا في الجزائر. حنا رانا واقفين باش نقول لهم ال message تاعنا ليهم باللي رانا نساندوكم، رانا واقفين معكم. حنا رانا عايشين هنا في سان فرانسيسكو، بصح قلبنا راهو معكم، واش يديروا حنا رانا معاهم هكذا. هما شبيبة على كل حال رانا مفتخرين بهم بالبزاف. jeunesse algérienne راهي واعية، على بالها بالتاريخ، على بالهم واش صرا، والوقفه تاعهم راهي سلمية وراهي pacifique وراهي magnifique. شوف هم واقفين كيما لازم الحال. donc حنا ال message تاعنا ان شاء الله نوقفوا باش هذا هو ال message تاعنا. يحيى ولاد بلادي ويحيى ولاد بلادي وشبابنا في حسان، احنا ولاد الجزائر. كنا مع الجالية الجزائرية هنا في سان فرانسيسكو ولا في كاليفورنيا اللي تساند كامل الشباب وكامل الشعب الجزائري في الجزائر الحراك من اجل التغيير. كامل رانا يد وحده، كامل رانا كلمة وحده، كامل رانا صوت واحد. ما نخرجوا بالجمعة، حنا نخرجوا بالحد باش نساندوا الحراك تاعكم ان شاء الله. كلنا جزائريين وكلنا يد وحده من اجل. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الاعجاب به والاشتراك.